خلاص طاف وقت الانتقام. ان شاء الله يسمع منك. ايه بس بيني وبينك بعد ما في سبب، ما يصير ما في سبب. كلش مو محظوظ صاير. ان شاء الله يصير شيء احسن لي انا. محاولات دائمة أيضا من قبل فيفتي فليت مع الفارق جورج وود من وسط الجهاد. هنالك محاولات من قبل. إذا صار شيء غير اللي قلته بنتكلم. لا راضي بالعكس. ايه بس بيني وبينك بعد بيني وبينكم وايد. اكيد والدليل انه بيني وبينكم ما في شيء بس وقت الله اعلم ليش. وأفكار، انت توقعتي؟ كلام انا اقول لك وآراء، انت ايش تقولين؟ اختلاف شكينا في روحنا بعقل يمكن. واتفاق. في شوي كان بس. والحين يمكن يا الوقت اللي نسأل فيه من فينا الصح ومن الخطأ. بعد فرق يعني. اللي يفرق مرات أمور لا تكون على البال ولا في الحسبان. مو بأنا انزين اي واحد اللي قاعد يفوز قاعد يمشي في صالحه يعني. واللي ينقال مرات يحتاج تفصيل، ما أدري والله، أنا توني سامع منه. ومرات السكوت عنه أفضل خيار. أفضل خيار. بس هذا صعب تغلبه، قاعد يغلبهم فرق طويل يعني. الانطلاق حتى الآن متواصل مع فيرد. غلط من الفارس. ما ادري ملاحظ علي جان ايش سوى؟ مع الفارس إبراهيم نادر المركز الثانية. ايش رايك اليوم إيه؟ نسكت وننتظر فوز الجلابي؟ ان شاء الله يسمع منك ان شاء الله. احسن؟ ان شاء الله يسمع منك. الجلابي يفرض نفسه، الجلابي 1791 غني عن التعريف. وعبد الله فيصل يعني من الجوكية المحترمين، فاعتقد هو راح يكون الافضليه راح يكون للجلابي 1791. انا اعتقد ان نسكت وننتظر فوزه وننتظر شويه منافسه من كروشان معه وخلاص. كروشان بيكون اليوم حامل وزن 54 وهو هاي في صالحه يعني. ايضا الجلابي راح يحمل 58، يعني هناك فارق 4 كيلو، لكن مستوى القوة بتكون إلى الجلابي طبعا 1791. وكروشان أعتقد هذه مرتبته بحلف المركز الثاني إن شاء الله. المشكلة بعض الخيل ما تسوي سيدة، يعني أنا حصاني أو بداية الموسم ركبت سيدة هي الثالث، فهو يفضل انه يكون بنت، بس احنا نهايه الموسم ما في سباقات. بالضبط، ونفس المشكله ترى موجوده عند الجلابي. كل رئيساوته في الكسره، يعني اول مره يروح المستقيم، فان شاء الله ان اموره انا تيسر معاك يعني. لكن حصان نفس الجلابي اوكي مفروض يعني ما ياثر عليه مستقيم او لا.
اذا بتقول لي اسم ثاني غير الجلابي بقول لك يمكن ياثر، بس حصان كالجلابي المفروض انه لا. صح، اذا في سرعه بيأدي، واتوقع انه هو يفضل الريل، يعني هو قريب الريل بعد راح يساعده. والفارس عبد الله فيصل بعد ما شاء الله عليه يعني عارف حق الحصان، فاتوقع يعني اكثر الترشيحات له. ان شاء الله لا، جاهزيه جاهز الحصان، اموره طيبه، كل شيء ماشي حلاوه على ما يقولون. فالحمد لله ان شاء الله يعني تيسر اموره ويكون يعني في يومه وان شاء الله يغلب. اذا صار شيء غير اللي قلته بنتكلم، إن شاء اذا ما صار خلاص ان شاء الله يصير شيء احسن لي انا. ظروف اند ريسينج انطلق اول اشواط الامسيه على كاس بنك البحرين الوطني NBB للخيل العربيه الاصيله والمسجله في منظمه الواهو بمشاركه 12 من الخيل العربيه الاصيله بعد انسحاب السوفيتيه 1926 من هذا الشوط. انطلاقه وسيطره للمرشح الاول الجلابي 1791 مع الفارس عبد الله فيصل. شنو بيصير غير مثلا؟ به ثانيا هنالك الكروش 1751 مع الفارسه روزي جيسف. كروش، ليش ما تسمع الكلام يا جعفر؟ ويش قلنا الكروش ما تركض في المستقيم، صح ولا لا؟ ايه ليش ما تسمع الكلام؟ بس هي 5 فولون سريعه يكسبوا الجامعه في شوطنا. لا ما ادري اذا يعني بتقول لي تقدر تركض في المستقيم بعتبرك فايز. ايه بس بيني وبينك بعد ما في البند ما في واجد هنا 1200 إيه صح. 1200 ما سووا كله مستقيم لازم تضطر ساعه تدخل خيل. تعرف شنو نبي اليوم؟ مش نبي نبي احد من عربيات الشيخ سلطان يفوزون، يكون خلاص كمل الكوليكشن كله، فوز في كل الاشواط. ما بيتكمل ويا خيل عربيات لصوب. غريب انا هاي الموضوع بالنسبه لي صراحه. الله اعلم، الله كريم. اذا فعلا هاي كان عنصر مؤثر يعني بالنسبه لكم. طبعا الخيل تشتغل يوميا هني، طبعا خيلنا بعد اقول لك واحد، احنا ما نقدر نعتمد ان حصان جيد اول سنه يشارك، خصوصا الخيل العربي مو كل حصان من اول سنه يشارك يأدي، هاي معروفه يعني. خلونا من هالموضوع، مو بوقت الحين، بس تتفقون معاي في اللي قلته في البداية ولا بتقولون؟ 3 جياد عند المدرب يوسف طاهر، يمكن عنده كثرة عددية، عنده 3 جياد. خلاص طاف وقت الانتقام. شلون؟ خلص وقت الانتقام، ما في مجال. ما في خلاص حتى اذا يغلب. لا ما عندنا دفعات، ننتظر الشيخ عيسى يعطينا الخيل الجديد ان شاء الله. الجواف 1817 مع الفارس عدنان جعفر، وايضا هنالك الحمداني 1810 مع الفارس عبد الرحيم جازم. زين هذه ابوه 1164 الجلابي البطل يعني عندك هالاثنين، لكن طبعا بيكون حلال عاديات 1813 هو الاقوى. وعندي صقلاوي موجود، كلهم اوزان خفيفه، طيب ما زالوا خيل صغيره يعني توهم يعني يتعلمون، بس ممكن يقدمون يعني ما يرتقون الى انهم ما يكونون في مستوى الجلابي حاليا، صح؟ المفروض. جعفر، وايضا هنالك الحمداني 1810 مع الفارس عبد الرحيم جازم. هنا تخطف الصداره الان من قبل المرشح الاول، هنالك الجلابي 1791 مع الفارس عبد الله فيصل، والمحاولات ايضا قائمه من قبل الحمداني 1810 مع الفارس عبد الرحيم جازم. بعدنا ايها المتابعون الكرام المرشح الاول هنالك الجلابي 1791 الى اول اشواط الامسيه على كاس NBB. طبيعي يعني الجلابي مستواه فوق كل هاي الخيل اللي ركضوا وياه، يعني خلاص المفروض الحين يروح يقارع الكبار، مو يجي درجة ثالثة ورابعة. يعني الخيل اللي ركضت وياه كلها مبتدئات. بس بعد اتوقع ان في البند افضل، يعني كل فوزاته بالبند كان يفوز باريحيه، اليوم شوي فاز بصعوبه. من الجواد مصنان اللي شارك لاول مرة في عالم السباقات. ايه مصنان شفناه دخول يعني كان له مسافة 1200 يمكن اخذ المركز الاول يعني، وركوب ما شاء الله موفق من فارس حسين اصغر. نتمنى الدعم للفارس بعد
حق نشوفه في السباقات القادمه. توفيق لعبد الله الكويتي بهالجواد هذا. بالضبط، يعني لو مو الفوضى اللي صارت معاه تخيلوا شلون بيكون. بس عقب اللي شفناه، هل اللي لازم نقوله عن الجلابي انه حصان زين وكلاسه زين، من كذي فاز بمستقيم. بس اتوقع البنت افضل، يعني انصح يوسف اخر شوط مستقيم يشارك فيه. ما اعتقد يعني الخيل العربيه ما تفرق عندها مستقيم او كسره قولتنا، يعني ما تفرق عندهم 1000 1200 كسره مستقيم ما تفرق. بس هل اللي فرق مع يوسف طاهر اليوم نفس الموضوع؟ كان عاديات اخر انتصار له كان في البند، اليوم في الستريت يمكن اختلفت بعض الامور. الحصان يشتغل كله ستريت، يعني عند يوسف طاهر يشتغل كله ستريت ما يشتغل بند. ما بالعكس السيده افضل اليه، لان شفنا انتصاره شلون دخل الكسره من دخل الخط المستقيم طلع بعد وايد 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 برا. هذا بعد خسره اللي هو كم طول. اتوقع يمكن الفارس حركه متاخر نوعا ما، زين لازم في اسباب معينه، بس يعني بعد المركز الثالث يعني ما طلع من الميزان، ما زال في المنافسه. وكروشان خلاص نتفق انه مسافه المستقيم ما تناسبه. انت بعد هذا المستوى اليوم حقق المركز الرابع، شنو تقول؟ طبعا الحصان اللي هو كروشان قدم في 1004 وفاز في 1200، يمكن يحب البند احسن من المستقيم، وهذا يعني القرار يتخذه المدرب نفسه وهو صاحب القرار. اليوم لازم نشوف بريث تيكينج يفوز ولا لازم نشوف صدارة تفوز؟ طبعا بريث تيكن يعني هالسنه ما شاء الله عليه مقدم مستويات جدا قويه، حصان مسيطر في المسافات القصيره، حصان ما اعتقد اليوم الى اي منافس صراحه. كان المفروض نشوف صهيل وياه اليوم بعد كذلك فرس قويه، خصوصا انها كانت فتره راحه واليوم كانت المفروض يعني تقدم مستوى. وليش صهيل ما حد؟ الريس الجاي ان شاء الله. استكتفي فيها شيء لا؟ يعني ما ابي اقول، يفكر اقول ولا ما اقول؟ لا ما ها ايش فيها صهيل؟ ما في شيء بس من زمان عنها صهيل. تشوفون الخلفيه علشان تجلس اوكي، وصداره امورها طيبه. واختفاء اكثر من شهرين عن من مضمار يعني علامه استفهام، يعني تدخل في الاشواط وتطلع يمكن عندها مشاكل صحيه او شيء، لان ما تشارك صار لها مده طويله، واخر مشاركه لها مع 3 روس انضربت بفارق بعيد، يعني الفرس عنده مشاكل، ما اظن ان هي بصحه جيده على اساس تنافس في المركز الثاني والثالث. ما عندي مشكله. ها؟ ما في مشكله. بس قبل يوم كانوا مع جيمس كان تصيرهم مشاكل نزيف ثنتين او ثاني. والله ما تلاحظ بس في شوي كان، بس الحين ممكن كل شوي. شوف مو بصهيل اقوى من صداره، يعني لو شفنا صهيل في هاي الشوط بنقول صهيل ما بنحتار، بس اليوم صداره ممكن نحتار بينها وبين بريث تيكينج. والله بريث تيكينج حصان جيد، بس يعني في مسافه ال1000 جميع الجياد هذه لا تجد مسافه ال1000، لكن بريث تيكينج يتغلب عليه صحته الزينه، 5 سنوات صغير في السن، يعني يجيد المسافه 1200 الى 1006 1000 متر ب 62 كيلو، بتكون صعوبه عليه لو في جياد يعني تنافسه في هذه المسافه. سد لروف اند ريسينج انطلق الشوط الثاني على كاس NBB من مسافة 1000 متر، وبمشاركة 7 من الجياد اللوكال انتاج محلي بانطلاقة شامخ، والذي يقود الشوط من البداية مع الفارس الإيطالي مارشال تشورز. شامخ في هالمسافة يفترض يقدر ينافس، صح ولا؟ والله هو حصان ما شاء الله ركض مع نفس الخيل، مع نفس الحصان المرشح الأول وجمعه، فالحصان هذا ما بيهمه اللي هي يعني عقب الغيابه السباق ما بيهمه، الحصان ما دخلوه الا هو عارفين انه جاهز، الحصان ما شاء الله ككونديشن شكليا حصان له تشانس قوي اليوم. والمركز الثالث مع الفارس حسن. بعد فوز ديراب الاخير بعد يفترض نقول انه يفترض ينافس، صح ولا؟ ديراب اخر سباق قدم مستوى طيب وانتصر بكل اريحيه، بس طبعا بريث تيكن اليوم يعني كلاسه غير عن بقيه الجياد يعني، فاشوف ان ديراب
وكذلك اللي هو دوشنبي، درة، شامخ كذلك يعني حصل فترة يعني شوي فيها ريست، فاليوم يمكن يؤدي اليوم مستوى طيب. ف يعني قول بعد بريث تيكن يعني الشوط مفتوح حق بقية الجهات. بس ترى بريث تيكنج يمكن المسافة قصيرة عليه شوي، فهاي اللي ممكن يخلينا لا هو بعد مسافة 1000 متر بعد زين حق بريث تيكنج. إيه؟ احس المسافة اكثر، هو دائما بريث تيكنج يعني يفضل 1200 1400. يعتمد على سرعة الشوط، إذا صار وايد سريع يمكن ما يكون في مصلحة لأنه بيصير وايد شاط. حسن الصفر هذه الاسماء وهذه الجهات بدات قبل بس يلحقون صدارة، يعني هي صدارة بتطير المفروض، متوقع انها هي تطير. اول سباق 1400 ركوب 1200 1200 اول انت في حق. والله نيل فارس متمكن ويعرف احسن مني، يعني يعرف يتصرف في الشوط. مو بس كذي، انت تتكلم عن عنده وزن 62 فبعد بس مسافة قصيرة ما يأثر. صدارة وزن شايله 52 يعني وزن بيخدمها، المفروض هي تفوز عن بعيد. لازم نشوف اليوم صدارة تفوز ولا لازم نشوف بريث تيكنج يفوز؟ لازم نشوف شنو اليوم؟ بس ابراهيم نادر المركز الثاني يتواجد بريث تيكينج مع الفارس نيل كالن، والمركز الثالث هنالك ايضا لدينا الدره مع الفارس حسن الصفار، صداره في المركز الثاني، والمركز الثالث هنالك ايضا الدره، بينما المرشح الاول حتى الان في وضعيه الانتظار مع الفارس نيل كالن الذي بدا في الانطلاق والاندفاع. اذا بريث تيكينج الى ثاني اشواط الامسيه بقياده موفقه من الفارس نيل كالن. المركز الثاني هنالك ديراب. كان زين له، كان زين نمرة واحد. أثر على الوزن؟ شو بدي نقول عنه؟ راسي على بيس واحد ثاني مسافة بس. بعد نيل ما خلاك سوى بيس وايد سريع. أنا لك القدام. وقلت لي قبل الشوط إذا كان البيس سريع وايد بس كان ما زين. بيكون في صالح بريث تيكينج. دور حجة عشان لو خسر كلش. لا ركض وايد زين، نيل انتظر اياه الحصان ما استهلك. مثل ما ذكرت الحصان في عالم ثاني غير عن بقيه الجياد، يعني كلاسه غير عن بقيه الجياد. اليوم اقل مجهود، الجوكي ما شاء الله عليه بعد حتى ما اعطاه يعني على قولتهم يعني بكل اريحيه فاز الحصان، ما ضغط الحصان. يعني يمكن حتى لو في مجال يروح سباق ثاني بعد يمكن يغلب نفس الخيل بعد، او حتى غيرهم خيل مو مسابقه يمكن بعد يغلبهم. ما شاء الله حصان عليه يعني هالموسم ثابت مستواه، ميزان 1004 1200 سيده بند ما عنده اي مشكله، حصان ثابت. يقول لك اليوم انا لا تتحداني، فمستوى صراحه يعني جدا طيب. فوز بريث تيكينج نوعا ما متوقع، بس قلنا لو بيفوز ما بيكون بسهولة، خصوصا انه فارق الوزن مو في صالحه. والله هو الحصان ما شاء الله عليه دائما يركض بالاوزان، ما عنده مشكله الوزن، ما عنده مشكله، يعني سباقاته قاعد يركض كلها بالاوزان، ما عنده مشكله. يعني يمكن في ناس يقول لك ان الحصان شايل تبويت 62 او شيء، لا ما عنده مشكله، الحصان دائما يركض بهالوزن. حلو ركض ديراب بصراحه. زين بالعكس مستانسين. اي انا مستانسه بعد. مستانسه ان شفنا اداء كذي مع بريث تيكينج، يعني معناته الحصان في تطور. اي طبعا ديراب ذكرت لكم يعني انه كان هو بعد بريث تيكن اللي هو يجي الافضليه حق ديراب. اليوم صراحه ركضته يعني مو تقول انه ركضه هينه، حصان ما شاء الله قاعد يطور روحه، والحصان يعني كان المفروض انه يعني يستحق هالمركز. حصان طيب وحصان ما شاء الله عليه بدا قاعد يرجع الاولي اللي نسمع عنه ديراب. لا الحمد لله قاعد يتطور الحصان، لو انه مو مسافته بس قدم مستوى طيب، احنا مستانسين وراضين عنه. علي سمير مو براضي. لا راضي بالعكس. ايش سوى؟ تشوف ان كاميرون ركبه بافضل طريقه ممكنه اليوم؟ قبل الشوط حصان فوزي ما حد يقدر يغلبه، انا ركبته هي نفس الحصان وغلبت. وهو ركبه نفس الشيء وغلب. يعني لا انا اقول لك حصان فوزي قبل الشوط ما حدا غلبه، يعني اذا كان مركزه ديراب مركزه ثاني. الجوكي ترى ما انا ركبه زين، مو سيء، وايد زين ركبه مو سيء. اكمل المسافه انا قلت لك وايد قريبه، وايد قريبه عليه، بس الجوكي يقول لك
افضل ما عنده قدمه بعد. ما عنده سرعه الحصان، يعني شفتينا داخل الريس اللي غلبايه شوي متاخر يعني. وبيس اليوم صار جدا سريع. سريع وايد سريع. قوي. يعني ما في انتظار. ما في انتظار. يعني ما في انتظار، المفترض اللي يقدر يمشي ياخذ على روحه. بس انت تعرف انت ليش اليوم ما ركبت جراب صح؟ ما اعطوني الحصان زين ايش اسوي؟ اي تعرف ليش صح ولا لا؟ لا ما في سبب. ما يصير ما في سبب. قلنا احنا يمكن يروح توب ويت نخلي علي سمير. ايوه اذا تبغى يعني وما صار توب ويت فما احتجتوا علي سمير؟ لا لان ان شاء الله الايام الجايه هاي جوكيكم. جوكينا هذا. يعني الاولويه له. بس كنت تبي هاي الشانس وياها؟ اكيد حصان غالب علي، انا ركبت حصاني بشومبي، حصاني مو من هالمسافه. بس شلون تقول ان بروث تيكن كان اكيد هو بيفوز هاي الشوط؟ وين راحت صداره؟ ما تقدر. خلاص؟ صداره لو يرجع مستواها الاولي مستحيل ان هي ما تجي في المراكز الاولى. هي جت وانا صداره تقريبا قبل الاخير بواحد. كان املنا على صهيل بس ما صار. لا اوكي. عندنا بلان من عقب هالريس وكل شيء اوكي. حرام نشوف صداره كذي. لازم خلاص. ما ادري ان هي نحب صداره ونحب مستواها وعطتنا وايد، فمو المفروض ان احنا نشوفها كذي. الطاقم الاسطبل يعرفون الفرس ازيد منهم، يعني يمكن ان الفرس فيها شيء او ان هذا تجهيزي الله اعلم. هذا صداره من زمان مو مسابقه. وضعها مثل وضع محايدة اللي من زمان ما سابقت بعد. هي ترى هي من صعبة صدق سدس وايد قوي. وين انس الحين لازم انا اقول حق انس هو اللي قال بتعطينا اكثر من فوز هالموسم. لا انس ملتزم هناك الشغل. والله محايدة ما قصرت يعني. ما قصرت؟ اي بس على هذا الموسم. يعني هي صارت حق عبد العزيز ولدي ترى. اوه صدق؟ اوكي. الله يطول لي عمره ابو محمد. فكان قال بس خلاص يوسف. فقلت له اوكي بس هذا هو خليناه حق عبد العزيز. اوكي. راح بنشال من هسه الفيكتوريس يعني؟ لا بنخليه عاد نشيله. بس هي اخر سنة. شوط هانديكاب من 0 ل 75 يمكن نقول عنه أشياء وايد وممكن ما نقول. شوط مفتوح يمكن نشوف أكثر من جواد على خط النهاية. بس من المفروض اللي نشوفهم عند خط النهاية؟ وات بزنس مثلا؟ اخاف اقول لك احنا نبي نغلب ما نعلم ترى. هذا الشوط ما تدري من يجي يطفر، اكو طفر وستيوارد شالون. فرق 600 جرام انشالت نتيجته. بالضبط يعني حرام ما ادري اقول حرام اللي صار معاه اخر مره. هاي اللي اقوله لك. بس شنو كانت القصه صدق الغلط من الفارس؟ من الفارس شمليدر ما عطاه. ما كان الاساس موجود شمليدر. دورنا يمين يسار شكينا في روحنا بعقلنا يمكن موجود مو موجود. فرق الوزن زين شيء بسيط وكان ما هو ضار لنا حتى هاي 600 جرام دي ما تفرق. فهالمره بيركض افضل وافضل ان شاء الله وهو اللي بيغلب الشوط. بس اليوم ما ظن يخلونه بروحه خلاص ما بيخلونه اكيد. هو شوف اليوم في بعد يعني كذا راس بيطلع وياه يعني ما بيخلونه. يعني في بعد في الشوط اللي ذاك المره يمكن انه وات بزنس قدر ياخذ الليد ويمشي ما كان احد وياه. بس اليوم في خيل يعني تحب بعد تطلع. بس شوف وات بزنس بوابه 12 ما بيخلونه. جعفر قال لك ما بيخلونه. ان شاء الله يخلونه. في اوزان تحت خيل شايله كلها تبي تطلع. يمكن لازم تغير التكتيك مع وات بزنس. المشكله ما يرضى هو يبي كله هو قدام. الى ما تودينا قدام ما تستفيد منه. لروف اند ريسينج أيها المتابعون الكرام أيها السيدات والسادة انطلق الشوط الخامس على كاس بنك البحرين الوطني من مسافة 1400 متر للجياد المستوردة ثيربريد بانطلاقة وات بزنس هو الذي يقود الشوط مع الفارس كاميرون نوبل. حصان انا امارنا واعرفه حصان واجد متطور بس انه بشرط انه بحكم انه يطلع قدام. وات بزنس قدر يطلع قدام يعني نقدر نقول راح يفوز. بزنس هو اللي يفوز. لدينا فيفت فليت مع الفارس جورج وود الفائز في اخر. اذا وات بزنس بيفوز معناته مفروض فيفت فليت ينافسه. والله وات فليت حصان بين هنا عندنا في السباقات مرشح بقوه. وات بزنس بعد الحصان بعد قوي ذيك اليوم غلب بس شالوا من النتيجه على حسب الوزن. بس اليوم بينهم الشوط اثنينهم يتذابحون يعني المفروض ان
اثنينهم في الفينش يتلاقون مره ثانيه ويبين البطل فيهم. صح. بس بعد اليوم في كم 20 راس وايد زحمه وايد زحمه، ساعات يعني حتى احسن حصان ما يعرف. بس يظلون يعني 50 فليت، يعني الحصان القوي هو الحصان تقريبا اثبت واحد فيهم في كل سباقاته، يعني ما يطب من الميزان، فاعتقد انه هو المرشح في هذا الشوط، بس الشوط ما بيكون سهل له. راس الاسد من جانب الزياج في المركز الثالث، ابسولوتيو رابعا، بورن تو بوم في المركز الخامس، والمركز السادس يتواجد. إذا الشوط ما بيكون سهل حتى على فيفث فليت، بيكون سهل على برج؟ اي برج اخر مشاركه حل في المركز الثالث، كان جاي دخول قوي، كان عليه الفارس حسين مكي، بنشوفه اليوم يعني الحصان قاعد يركض بشكل ممتاز، وليه تشانس انه يفوز في هذا الشوط. ان شاء الله ركض اخر ريس ركضه حلوه، يمكن شوي يتاخر كان جاي دخول، ان شاء الله اليوم انه يعني شاف الشوط الفارس يصلح. والله ما نستبعده برج، حصان قوي الصراحه لمكانته ولمحله. الحصان ما نستبعده من الثلاثه، يعني هم الثلاثه دنين بينهم الشوط، يعني ما نستبعد واحد منهم اللي يفوز في الشوط. مع الفارس حسن علي، المختار ستار من جانب السياج. يعني المختار ستار لا؟ الشوط فل يعني، فيمكن خيل زينه تصيدها ترافيك لكن زين يعني المحظوظ هو اللي بيجي قدام. ان شاء الله الاسطبل العفو يرجع الى طبيعته، وبالعكس يكون له حظوظ اذا كان الحصان في صحته وجاهز، بالعكس ما نستغرب اذا نشوفه في المنافسه. المركز الثامن والمركز يعني حصه بعد لا؟ داخلينها رن ان شاء الله نخير دائما. المسافه ما تخدمها، يعني الموسم الماضي فازت ب 2400، اليوم 1400، نعتقد مفاجاه اذا فازت في ذا الشوط. انا اشوفها ان تحب الابعد. عيل من نقول الحين؟ والله رشح حصان محمد خالد عبد الرحيم، هو بقوه يعني بيفوز، والثاني على وات بزنس يعني المفروض. قبل راس الاسد مع الفارس احمد مكي، وهنالك ايضا محاولات من قبل المختار ستار مع الفارس حسن الصفار من جانب السياج. هنالك وات بزنس من وسط السياج الذي يبحث عن انتصاراته في هذه الامسيه. اذا وات بزنس هنالك ايضا لينا ناموس. لا غلب اكيد اكيد خلاص اكيد غلب، مفروض غلب. احنا نقول لكم عقب يطلع غلط بس اكيد غلب ترى. نطروا الاعاده. لا اللي برع ما فاز، ما لحق عليهم. بس خلاص مبروك على كلامهم، الحين يبين. طيب قلت لك ولا لا؟ جاء. لا بلا هو فاز، بلا هو فاز. اكو شوف جاز راسه كذي صح؟ يس ان شاء الله. مطمن؟ لا تراست مي. إليكم نتيجة الشوط الخامس كي يحفظ المركز الأول في والثالث جورج. قدر انه يتغلب عليهم الحصان لانه صغير في السن، قاعد يتطور سباق بعد سباق، فاليوم قاعدين شفنا بانه تطور بشكل تدريجي من سباق للثاني، واليوم ثبت جدارته على الرغم ان صندوق الانطلاق ماله كان رقم 17 شوي ضيع عليه اللي هو شويه يعني من المسافه، بس ثبت نفسه كاقوى حصان في ذا الشوط. شفتي شلون كان لازم ياخذ؟ بس ما شاء الله عليه قاعد صح، يعني ما ضيع على روحه شيء. من البدايه خذ موقعه صح، وهاي اللي فاده وخلاه يعني يكون مرتاح انه هو لما يجي الوقت انه هو يطلب من الحصان انه هو يعني يروح بكل اريحيه. صح؟ اعطانا اداء حلو اليوم في التراك، مو بس فوز. مو غريب على الحصان، زين ومرشح يعني هي هالخيل فاز، بس عندنا مفاجأة اليوم مبتدئ الصراحة، حصان مبتدئ اليوم أثبت للجمهور في المضمار ان الحصان ممتاز، وإن شاء الله بعد السباقات الجاية بعد يمكن على السباق اللي أداه اليوم يمكن إذا في نفس المسافة خطير على الخيل يعني هاي الحصان. شو اللي تغير في المبتدئ عشان احنا نشوفه بهاي الطريقة اليوم مع واتا بزنس مع فيفث فليت؟ اليوم تغير لأن حصان قام يشتغل ويا خيل، كان يشتغل بروحه. زين. فاحنا لأن حسب الإمكانيات قعدنا جوكة واحد،
وعندنا 3 تروس من الخيل، ما نحصل أحد نروح يا جوري في التمارين سواء كنتر أو قلبات أو غيره. الحين فرينا العصر. إذا بتلاحظ الحصان قاعد يتطور، بس اليوم طور أزيد من المتوقع يعني. ف السيد يعني هذا جهد يشكر عليه وإن شاء الله يكون له حظوظ في السباقات الجاية ويغلب. صحيح مستوى مفاجئ، هم بعد حصان صغير في السن، حصان شفنا عليه التطور اليوم، خدمه عامل الوزن 54 كيلو وفيفث فليت اعتقد 59 ونص، فنفع اليوم الوزن وركبه الفارس اللي هو مارتن جراندن يعني بأحسن صورة. شنو اليوم اللي خلى واتا بزنس يمكن في آخر الأمتار يقل رتمه عن البداية؟ I think it was just a case of we were in a battle for a long way. Yeah. If you know what I mean. Like we turned into the straight and we were already heading ahead. So 600 meters we were fighting. And it was just unfortunate that today, you know, on the inside track the last time, it's only a short straight. You've only got, you know, 400 meters. So he didn't have to battle too hard. Whereas today, we've battled for the whole entire straight and it was just head and head. هذا الحصان مو محظوظ صاير. يغلب تشوفينه بعيد عن الخيل، آخر الأمتار يطبون عليه. كلش مو محظوظ صاير هالحصان. Yeah, he still ran a great race and I'm very happy for the connections. So hopefully we can get the number 1 next to his name again soon. شوط سرعة، شوط فيه مبادل وفيه فيرست اديشن، يعني أكيد عندي أسئلة وايد نسألها، بس أكيد أولها بإمكان فيرست اديشن رد الاعتبار والتغلب على مبادل في هذا اليوم؟ يعني اليوم نبي نشوف مبادل ونبي نشوف فيرست اديشن عقب التغييرات اللي صارت. اليوم ريمان ريفر اختلاف الفارس، تشوف راح يعني راح يعيق الجواد نوعا ما ولا ما في أي ما راح يأثر عليه؟ اليوم امتحان لهم، بس اول مره اثنيناتهم يركضون كسره يعني. طبعا الانظار راح تتركز عليهم، بس اليوم ما ننسى بعد ريمان ريفر. بس اليوم شنو اللي بيخلي جرافيت ستورم يدخل بين مبادل وفيرست اديشن اذا كان فعلا نقدر نقول اليوم ان الريس بينهم؟ ما ادري، ملاحظ علي جان جود له على خطه يعني انه يخليه لاخر 100 متر 150 متر. بعد ستايل الحصان كذي، اذا غير ستايل الحصان ما بيقدم. كلهم يعني خيل ماكنين. سويندلر لا تنسين هذيك المره ركض زين. ستور بوي اخليه على صوب، افكر في الثاني. إذا بنفكر وايد، بس أكيد كل التساؤلات الحين بنعرف جوابها. ذلك ايضا انطلاقه ايضا لدينا تاكسوس، لا تزال الصداره والانطلاق حتى الان متواصل مع فيرست اديشن، بينما تخطف الصداره الان من قبل مبادل مع الفارس نيل كالن، والمحاولات هنالك ايضا من قبل فيرست اديشن وايضا فاجستون، لا تزال الصداره والانطلاق حتى الان متواصل مع مبادل في شعار محمديه ريسنج. اذا مبادل يوسع الفارق الان الى اكثر من 4 أطوال، وهنالك ايضا محاولات من قبل فيرست اديشن وفاجستون. الحين نبي احد يقول شيء عن مبادل ولا عن فوز مبادل. صحيح، يعني اشواط السرعه عاده ما تغلب بفارق هالاطوال، وهذه ثاني مره يغلبهم 5 طول واكثر يعني. فالحصان احنا كنا نقول ما في حصان يحكم، وللحين نقول ما في حصان يحكم في مسافات السرعه، بس هذا صعب تغلبه، قاعد يغلبهم بفرق طويل يعني. اليوم مبادل طبعا ثبت نفسه يعني في المضمار، يعني سباقين في الستريت واليوم يعني في البند ما شاء الله عليه، يعني خلاص يعني من أصعب الجياد الموجودة في المسافات القصيرة، وبعد يقدر يروح أبعد يعني 7 فورلونج إلى 8 يقدر يروح يعني على المستوى اللي قاعد يقدمه. صح؟ يعني مع ان اليوم ترى فيرست اديشن هو اللي يسوي الكسره مو بمبادل. فيرست اديشن انا اشوفه حاليا في البحرين في ال5 فورلونج افضل بواجد من 1200، واليوم نشوف انه راح خط اللي هو مو مستقيم، اليوم راح البند، فاشوف ان اليوم لو خط مستقيم بيؤدي اداء اروع، بالذات حصان عنده انطلاقه قويه ما شاء الله عليه، ففي ال5 فورلونج الحصان افضل. ممكن هالكلام نوعا ما فيه من الصحه، لان مبادل قدر يطوف فيرست اديشن في اخر 300 متر. هو فيرست اديشن معروف يعني بيروح قدام،
معروف يروح قدام لا بس انه يعني هم طوفوه وصل الرابع. بس مبادر ما شاء الله حصان زين يعني طاف على فيرست اديشن هو ميود يعني. خلينا نشوف الفنش انطر مرة ثانية الصراحة يعني بنمدح احنا بس فرق. لا هو ثاني انت تي ثاني نوز او تي ثاني 10 طول ثاني. بس المقصد ان الطعم يفرق مثلا. الونر غير علي جون فارق انت تعرف انه فارق. لا يعني انتم الحين الثلاثة جرافيت ستورم وفيرست اديشن ورومان ريفر انتم نفس المستوى. مبادل لا مو نفس مستواكم. مبادل حاليا هو افضل سبرنتر صار. فنقدر نقول انه ما في جواد معين مسيطر بس حاليا هو التوب. مبادل هو التوب حاليا. يعني انتصارات بكل اريحيه وبكل جداره ما في اي منافسات ما في اي شيء. فهالشيء يغنيك ويخليك تتحير في التعليق بعد. اوكي مبادل افضل منه لازم في حصان افضل من ثاني بس مقصد ان حصاني يكون مبين مستوى حصان زين. اما موضوع الثاني بعيد ولا قريب انا عندي ثاني اجي دي ولا اجي ثاني نوز غصه تعرفين لا نوز يعني او ياخذ كنا ماخذين من الفينش كذي. بس هاي الاي اجي بس هاي الاشياء يعني تعطينا وايد عن المستوى يعني ثاني نوز مو نفس ثاني بهاي الفرق. ثاني تلزقلات ثاني برايس ماني ثاني. قلت لكم في البداية يمكن يا الوقت اللي نسأل فيه من فينا الصح ومن فينا الخطأ، لأن مرات اللي ينقال يحتاج تفصيل، يحتاج جهد للتوضيح، ويمكن لهالسبب السكوت يكون هو أفضل خيار. بس في النهاية لازم نتكلم ونحدد المصير. فالنهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخير.